المرة الجاية بجيب لك إلا مفرغ. لك لا انا ما هيك عم اقول لك. كنا على اساس ناكل بالشوكة والسكين، قاعدين عم نفعص بايدين. شو هذا؟ شو عامل؟ شو سكاكين؟ لك لشو البيتزا ما بتتاكل الا بالايدين؟ شوفي اجت لحظة الحياة. انا هيديك احترقت بتوقع. ثلاث ارباع محروقة. شو رايك اليوم نتغدى بيتزا؟ مشتهية وجاية على بالي. okay ما عندي مشكلة. ايه من وين بدنا نوصي؟ في شيء على بالك؟ اطلب من وين بتحب انت. لا ولو من مطعم لمطعم بتفرق، ومن سعر لسعر بيفرق معك. إيه احيانا بتجيب البيتزا رخيصة تطلع اطيب من الغالية، ما إلها علاقة بالسعر يعني. ماشي، رح نطلب من كذا محل باسعار مختلفة وفرجيك انه حكيك غلط انت، وهي اول واحد ابو احمد. ابو احمد الورد يسعد لي اوقاتك. ايه كوكو معك، كوكو كيفك؟ طمني عنك. معلم بدنا نعذبك بوحدة سلامي وسط من بعد اذنك. ايه على البيت، على البيت. يسلمون، الله معك. هلا هلا. وهي طلبت لك من عند ابو احمد، وراح روح جيب لك وحده مفرزه من السوبر ماركت كمان. وهي رح نخليك تبلش بالبيتزا المفرزه من السوبر ماركت، الارخص شيء. طيب يعني رح نشوف اذا البداية رح تكون جيدة ولا تحت تكون المستوى. نهاية جيدة. او نهايتنا ما بنعرف شو نهاية، رح تكون ما الطعمه بتعرف. تاعتها. تفضل. تفضل. Cheers. Cheers. الصوص، في الاوريجانو، الجبنة، معطيها الطعمه القوية. ايه هلا هي ضعيفة، هلا ما تنسى كمان التفريز بيروح من النكهة. تماما. قد صار لها مفرزه. هي ايه يعني هي بدك تحطها ببالك. هلا العجينة طبعا يعني عجينه قريبه على البسكوت، يعني عرفت بتكون محمصه من برا بس اسا من جوا هشه يعني. هش تماما. عرفت علي؟ قريبه هيك يعني. العجينة ما كثير ظابطة. بالنسبة لي انا الصوص ما سيء للامانة. Okay. نكهته جيدة، وكمية الجبنة والسلامي وحاطه محطوط اريجانو كويس. هلا بالنسبة لهذا السعر هي كمية مناسبة. تعتبر جيدة، ايه تعتبر جيدة يعني. انا وهالحجم انا على سعرها وعلى وضعها يعني حبيتها. Okay. وصلنا هلا على المرحلة الثانية رح نبلش فيها. انا مستعد، يعني شكلها بشهي الصراحة. شيء عن جد لذيذ. هلا بعد بدأت انا اول قطعه، يعني شايف مستوى الامانة متوسط، منه كتير عالي. Okay. عجينتها ما زيادة، عجينتها مقبولة يعني، بس منها كتير جيدة. تتبيله الصوص تبع البيتزا ضعيف، اوريجانو كمان فيها خفيف، بيحمل اكثر مكونات اكثر. ايه تماما. النكهة بيقدر يلعب عليها، معه هسه احسن بكثير بكثير. يعني انا مثل عم لك العجينة هي لا هي crispy ولا هي thick يعني. ايه يعني عرفت شو قصدي؟ بين بين ضايعة يعني. انا هي بسميها عجينه فطيره يعني منقوشه. Okay. اكثر ما انه هي بيتزا. شوفي اجت لحظة الحياة. هيدي اغلى بيتزا طالبينها اليوم نحن. تماما. من الثلاثة اللي طالبينهم هيدي هي الاغلى. هلا بس شكلها حلو، شكلها حلو، بس ما حاسسه كثير فارق عن شكل اللي قبلها يعني. Okay. عرفت شو قصدي؟ Okay. يعني الشكل هلا انا بالنسبة لي ما كثير شدني انه راح تكون احسن. ما حسيت انه العجينة اسمك من اللي قبلها؟ خيو على الدواء كله هذا حكي بالنهاية. تفضل. حتى ما شايفه انا كثير اسمك، ما بعرف ليش شفتها اسمك، انا ما شايفه كثير اسمك، حتى Okay. الجبنة شايف نفس الكمية، ما شايف الاوريجانو. خلينا ندوق خيو. على الدواء. ماشي على الدواء. يلا هلا لحظة الحقيقة. كنا على اساس ناكل بالشوكة والسكين، قاعدين عم نفعص بايدينا. في اطيب منها هيك البيتزا تاكل بالايد؟ لا، وجايب حتى انه ليك شو جايب؟ جايبين القطاعة مشان نقطع البيتزا صح. هون هبش هبش كله هبش. خفف جلي، خفف جلي. يلا cheers. Cheers معلم. عجبك الصوص؟ حسيت قديش هو قوي الاوريجانو؟ صراحة ايه صوص انت ما شفته. أطيب. لا لا، موجود بقلب التبله نفسها، يعني بقلب الصوص. الصوص هون اطيب بكثير بكثير، يعني خلص انت حاسس هون في صوص بيتزا معمول صح، عرفت شو قصدي؟ والعجينه ما فرقت معك؟ العجينة crunchy اكثر. okay. فيها هالتحميصه الصغيرة. للامانة ايه افضل، يعني انا ما بدي انكر هذا الشيء. اليوم بين هيدي واللي قبلها يعني لا، هيدي احسن بكثير. طبعا. انا شو عامل لك؟ عامل لك بتفرق بين مطعم لمطعم ومن سعر لسعر. صح. هلا هون فرقت معي منيح يعني بالنكهة. okay. هون انا مبسوط عم باكل بيتزا بيتزا يعني، رغم انه المكونات هي نفسها، نحن طلبناهم 3 سلامي نفس بعض، يعني ما في اي تغيير، ما في حدا حاطط شيء اضافي عن الثاني، نقول حاطط فليفله، حاطط فطر، حاطط شيء ولا هيك، هي عبارة عن صوص مع الجبنة مع السلامة. بس بقى فكرة التبله او الصوص عفوا اللي إلها اطيب او لا، العجينة اللي إلها، نوعية الجبنة المستخدمة كمان. تماما. بالنسبة إلي الافضلية كاملة من جميع النواحي بالنسبة لهي البيتزا اللي هي الامانة هي الاغلى. وهون طلع هو معه حق مرة ثانية على انه السعر بحدد النكهة. طبعا. ليك اخي انا اقول لك شغله صغيرة، الثلاثة مختلفين عن بعض. طبعا بالحجم، ايه، بالسعر، تماما، بالمكونات. خلينا نقول خلينا نفصلهم شوي صغيرة. تماما. اول بيتزاية اللي هي المفرزه سعرها قلنا حوالي 4 يورو. هلا حجمها اصغر بكثير من من الطبيعيين بتطلبها من المحلات. ايه اللي طلبناهم الثانية والثالثة هي كانت اصغر، ولكن ما بدي اقول انها كانت سيئه ولا فيني قارنها بالتازه يعني اللي عم ناخذهم direct جايين هلا من الفرن. بهالسعر وبهالهيدا جيدة، تعتبر جيدة. يعني انا بتقلي اليوم اذا دفعت هال4 يورو رح تكون زعلان او مبسوط؟ بقول لك انا لا، ما رح اكون زعلان، رضيان، رضيان فيها، رضيان. تمام تماما، عشان ما بدي قارنها بالتازه اللي عم يجونا مباشرة من المطعم. تماما. هلا بالنسبة للثانيه حجمها متوسط، هيدي كان حقها 12 يورو. 12 يورو الثانية. تماما. انا ما كثير حبيت الصوص اللي إلها، حسيت الصوص ضعيف، ما في كثير تنكيه صح. انا حسيتها مالحة شوي كمان، ممكن من الجبنة تكون. ايه انا حسيتها مالحة كمان. ايه الصوص okay بالنسبة لي ما كثير، ما حسيت الصوص، الملوحه هي ضيعت الطعمه. ايه. والنقطة الثانية انه موضوع العجين اللي إلها ما كثير ممتاز، انت عم تاخذ عجينه على اساس انه هلا ما مفرزه. تماما. معمولة يمكن اليوم الصبح او امبارح بالليل كحد اقصى، وجايك طازة فورا اللي عندك من الفرن اللي عندك 100%. فبالنسبه لي عجينتها كانت لا تعتبر جيدة. هلا هي بالنسبة لي تسالني هون رضيان او ما رضيان، لا ما رضيان على العجينة. okay. هلا بالنسبة للثالثه، الثالثة يعني هي اغلى وحده، اغلى شيء حقها 16 يورو، هي الغالية، ومن هيدا محل معروف، brand عالمي، انا ما في داعي نذكر اسماء. تماما. فشايفه انا للامانة بالنسبة لي هي اطيب من الثانية. تمام. فرقت معي كثير، بس انا اذا بتسالني رايي لا بقول لك لساها كمان منا على المستوى، كمان هي ما يعني منه هذا ال level العالي. انت اليوم تجيب من brand عالمي okay، وانت جبت هلا اغلى وحده خلينا نسميها. تمام. يعني اغلى وحده ضمن هذا الصنف او من ضمن هدول الثلاثة، انا شايف انه لا منا مستواها عالي. يعني اذا بتيجي بتقلي خليك fair، خليك عادل، عادل بيناتهم ثلاثتهم، انا بقول الاولى بتفوق على الثانية، هي متفوقه على الثانية ومساويه للثالثه. كيف يعني؟ ما عم بحكي عن النكهة انا، بس عم بحكي بين انت شو دفعت وشو اخذت، وشو اخذت بالمقابل. تماما. اثنين، انت عم تاخذ بين brand مختص بهذا المجال اللي هو البيتزا، ما عنده شيء ثاني، وبين شيء مفرز، وبين شيء هو مفرز راح كثير من نكهته. تماما. فانا شايف بالنسبة إلي انه الربحان كان معي انا، عم بحكي انا okay، هلا ما عم بحكي عن نكهة، بالنكهه انت اللي معك. تماما. انه اغلى وحده هي بالنهاية اطيب وحده، بس انا عم بحكي ك انت ربحت ك value، كقيمه بين الاولى والثانية والثالثة. صراحة هي الاولى، انت الاولى الاولى كقيمه بين السعر وبين انا شو تقدم لي. okay. افضل ب1000 مرة من الثانية ومن الثالثة. المرة الجاية بجيب لك الا مفرز. لك لا انا ما هيك عم اقول لك.